بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. الله يفتح عليك، الله يفتح عليك. وما عملت من ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. سبحان الله. قل إن حياكم الله، حياكم الله، حياكم الله، حياكم الله. نعم، هكذا يتلى القرآن، هكذا يتلى القرآن. سبحان الله، سبحان الله.
تريد؟ انا مش عاوز هيك كتير صوت رايق، انا عاوزه رايق. متوسطة؟ متوسطة. برماني برماني. ثبته ويسيبه. आवाज खोल दो इसको दरमियानी आवाज दे रहा إن الله اصطفى آدم الله يفتح عليك. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني سبحان الله. تأتي جهرك والحجاز. جهرك والحجاز. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل سبحان الله. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. سبحان الله. فتقبل مني
يا ابني مش في وشي كده يا ابني، مش في وشي يا شيخ حسن، ده قرآن يحترم. ارمي هنا، ارمي هنا وليس في وجهي. معلش في وشي لا، عيب عيب للقرآن. ماشي، ولكن هذا نظام عندنا، لا يرمي قدام هنا، يرمي قدام ولكن هنا. دي ثقافته ده. والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها فلما وضعتها قالت رب إني مقام الجهاد کا جهاد کا مقام الجهاد کا الحجاز. وأنبتها
هات مية. ما في. مية. جوابات كثيرة، نريد جوابات، وقت بسيط. ماشي الوقت بسيط، جوابات كثيرة. فتقبلها ربها بقبول حسن وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من الله يفتح عليك يا شيخ، الله يفتح عليك. مرة ثانية مكمل حجاز. سبحان الله. مكمل حجاز. خطير. حبيبي نور. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها سيبني شغال يا عم حسن بقى. الحجاز يا عم، فاهمين الحجاز ولا سكة؟ قال يا مريم أنى لك هذا كلما دخل عليها زكريا إن الله يرزق من يشاء بغير
وصلت على مكان السفير. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم فسبح بحمد ربك واستغفره إنه